ቢሮ ንግድን ልምዓት ከተማን ትግራይ ፍትሐዊ ስርዓት ንግዲ ብሕጋዊ ነጋዳይና ይረጋገጽ ብዝብል መርሕ ሐሳብ መድረኽ ምልዓል ክረምታዊ መደባት አሳሊጡ ሓላፍቲ ቢሮ ዶክተር ረዳእ በርሃም ህዝቢ ትግራይ ሕዚ ብመንግስቲ ኢትዮጵያ በጀትን አድለይቲ ዝበሃሉ መሰረታዊ ሸቐጣትን ኣብ ዝተኸልከለሉ እዋን ቁጠባዊ ውሕስና ትግራይ ንምርግጋጽ ምጥንኻር ንግድን ልምዓት ዕዳጋን ወሳኒ ምዃኑ ገሊጾም ብመንጽር እዚ ድማ ቢሮ ንግድን ልምዓት ዕዳጋን ትግራይ ክረምታዊ መደባት 2018-19 ብሞሓስ ህልውናን መኸተን ትግራይ ተቓንዩ ክስራሕ ኢሎም تنصحنا كنوص تخيلنا بإيكونومي بوداوة أبز حشبرك كنكبلنا سلازي إزي حزن جمرة زلنا ناي خرمتهم مدوات من قصاص أكل ناي مخاطر من قصاصي بزمن تصر سرحتنينا نجداينا أبهلاون أم هنساتن تجراي زصرحوا سرحت مخانو فليتو بعتوك سر الحلو زخرمتي بدايركتوريت دايركتور مدلاو تلمن كتتلن جمجامن كمون دايركتور مزجبان فقاد النقد تبيرو أبي حلوف فزازمان كتصالي كرمتاو مدبن مسرت زجبرو مهجس الصحفات زقروا خينهم تساتفتي كرمتاو مدبات نمعوات بعتو كم زصرحو جاليصهم للو خناتات تجن جيركا نقد فقاد لي محدث الرأيو قبر لي مخفالون درسين زي مقراط الله كونتروباندون ندقل وزنيو ناوزيون لأتولو سلازي زي سرعات كحذ حق خبر ناكل ناتنا حلاف النسل الهنا يوم حوار مسرح كنسرح تقولنا تنقدي تزيهالي وتذكر كبا يخدن نقدي تزيهالي بيت ما زاجات كم عولا يخدن سلازي توانا كم نقدي تسقمنا زلو عبدين كنتاتي ناي سلستينا مماقتي أنا حدا ما أخذلنا فعلي معتو نحن أنت أخيرنا يوم توم بيت مكرين بزافر محاوراتون نعنا أول حاجزنا أخوان الوزغل من جدي في الطريق عمي ناي مبرات مقررات نيريو ناي سيستم مقررات نيريو أو كرم توم مدو كينخا خمس عينات مقررات كنبريو اللي فولي تجباري زي كل مرارحة عمون اللون نتبعنا للتعانى عف نجارات كفتورية واللومي بحاجة كنا وفر كلنا للأخون دافس أما حبار كجبرنا زخيل خانة حبار لاجم جبنا بمعرسين سجيرنا هنكيد سلزلنا زمدرخ زي مفتارو صبغيو كابي تساتفتن استلعلو حساباتن ريتوتاتن مسرت جيروم مبره زعبو مكتل حلافي بيرو نقدن لمعات كتمان تجراي ايت هافتون فانتاونن حلافة بيرو دكتور رዳእ برهن تجراي زلات اللكونتات بعينتو استفلي سلازخونه ابي سرعت نقدين الزمطن مسرح متئتتاو زطلو مخانو ገሊጾም بكل مداي تعاطينا كبعر سمر كوسانا طرح نتقم نقالسيلنا منقالسلو زلنا اوان فلي بزباله ملكعو ناي نقدن اتوتن مدرخ بزغبا كنمرحو يغبانا ارحق قبلنا كنرئ لنا كم ام نقدي زلنا امارار حان سرحتنا بو تدالينا نسرح ناتي ابدنا زلو صقاتات مملو نتقم توسخت صقاتات خع مرأي كدلنا ايو ابت مدرخ كاب زواتات دو مبراق مقالن مبراقن زمصو محاورات نقدن مدرك تاكلاتن تساتيفهم يوم